القصة الكاملة لاعتقال صدام حسين. تعرف على حقيقة مخبئه ورمزيته ولماذا لم يقاوم القوة الأمريكية المهاجمة قبل 17 عاماً فجر 13 من ديسمبر كانون الأول 2003. نفذت قوات المارينز الأمريكية عملية عسكرية مباغتة أفضت إلى اعتقال الرئيس العراقي سابقاً صدام حسين. بيان الجيش الأمريكي حينها أعلن مشاركة المئات من جنود الفرقة الأولى وفرقة الفرسان والقوات الخاصة في تنفيذ عملية حصار واعتقال صدام حسين، وذكر أنه تم العثور عليه في قبون تحت الأرض بمزرعة قرب تكريت مركز محافظة صلاح الدين شمال بغداد، وتمت مصادرة أسلحة ومبالغ نقدية وجدت في المكان نفسه قبل الاعتقال. مواقع كثيرة تم تجهيزها في أنحاء مختلفة من العراق قبل الغزو الأمريكي لتكون مقرات بديلة لعدد من كبار المسؤولين ومنهم صدام، وحول طبيعة الأماكن البديلة إن بعضها كان عبارة عن منازل مهجورة وبعضها مزارع أو بيوت ريفية بسيطة للغاية، ولكن لا شك في أن ظروف التخفي تستوجب إيجاد ملاجئ وسراديب بكل أشكالها. ويروي الإعلامي الذي كان سكرتير تحرير جريدة الجمهورية الناطقة باسم الدولة العراقية قبل الغزو عن مقربين من صدام قولهم إنه لم يكن يقضي في المكان الواحد يومين متتاليين وكان كثير التنقل، وبالتالي فقد جاء إلى المكان الذي أسر فيه في اليوم الذي سبق أسره، وهو مزرعة في منطقة الدور القريبة من مدينة تكريت على شاطئ نهر دجلة. وينوه كامل إلى أن لهذا المكان رمزية خاصة عند صدام، فهو قريب من المكان الذي عبر فيه نهر دجلة عام 1959 عندما شارك في محاولة اغتيال رئيس الوزراء العراقي السابق عبد الكريم قاسم، ويبين رئيس مركز القرار السياسي للدراسات هادي جلو مرعي أن شخصا مثل صدام تعايش مع تحديات جسيمة وعلى مدى سنوات طويلة، وعاش ظروفا قاسية في مراحل من حياته، ويمكن له أن يتعايش مع ظروف طارئة مثل تلك التي واجهته قبيل الاعتقال. الفجر الأحمر اختارت القوات الأمريكية اسم عملية الفجر الأحمر لإلقاء القبض على صدام حسين، وذلك بعد عملية البحث عنه التي استغرقت نحو 8 أشهر، حيث بدأت منذ 9 من أبريل نيسان 2003 حتى 13 من ديسمبر كانون الأول من العام نفسه، كما يقول المؤرخ العراقي طارق حرب. ويضيف حرب للجزيرة أن عملية القبض على صدام تمت بناء على وشاية وصلت إلى قوة عسكرية أمريكية كبيرة من أحد المقربين من صدام في الدور قبل أن يعلن الحاكم المدني الأمريكي بول بريمر القبض على صدام، ويتابع أن صدام لم يحاول مقاومة القوة التي اعتقلته، ولم يكن وضعه طبيعيا، ولا ندري هل سبب ذلك تناوله أدوية معينة أم بسبب وجوده فترة طويلة في نفق تحت الأرض. ويرى المحللين السياسيين أن عملية اعتقال صدام لم تكن مفاجئة بسبب تخلي كل الأطراف وكل المقربين عنه، حتى من عائلته ومن عشيرته، وكان صدام كان يعتقد أن أجهزته ستقاوم القوات الأمريكية لسنوات وليس لأشهر، ولم يعتقد أنه سيلقى القبض عليه ويتخلى عنه المقربون منه. لا تنسى الاشتراك في قناة ليصلك كل شيء جديد. تحياتي لكم أخوكم حسين رزاق، اتمنى لكم يوما جميلا.